ويلي ويلي، الله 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 الله، صحاب طاليان. العش عش. ها نعست. اكرم اجي بوسني، نوض اكرم. حاتم انوض نوض، مبقاش نعاس. كوثر كوثر، ها لا حاتم، هناء، هيا حفصه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المشاهدين العزاز الغاليين، كي دايرين وكي دايرة احوالكم؟ بخير وعلى خير. كنتمنىكم تكونوا بخير وفي احسن احوال ان شاء الله بحول الله. سمحوا لي خوتي، غيبت عليكم وغيبت عليكم بزايد، غير سمحوا لي ما تلومونيش، راه والله مشى ليا الصوت ملي كنمشي عند العائلة وكنجمع مع الصحاب والخوت والعائله. تتكون الهضرة مجهده وانا مع كنهضر هنا في الدار، راكم عارفين ملي تنخرج كيتزاد ال volume عندي والصوت كيمشي لي. داكشي علاش ما حطيت لكمش حتى شي فيديو، حيت ما عنديش كيفاش نهضر والصوت ما عنديش. المهم هنا خوتي كما قلت لكم الفيديو اللي سبق من هذا الفيديو هذا، غادي نمشي عند لوسي، عند الخطوبة ديال بنته، الله يكمل عليها بالخير والله يجعل سعدها احسن منها. كما كتعرفوا التقاليد المغربية اللي معروفة بالطاجين باللحم بالبرقوق والدجاج محمر بالزيتون مقطع، بالزيتون عفوا بالزيتون والليمون بالهريسه كما كتشوفوا للتزيين. الدغميره كتكون واقفة على حقها وطريقها. هاد المرة البنات ما غسلت الدجاج ما حمرت معاهم الدجاج. خرجت محطله، خرجت للظهور، كانوا قايمين بالواجب تبارك الله وريقلين مسائلهم. انا غير خرجت للحضور وصافي، حضرت بحالي بحال ايها الناس وصورت معكم ال vlog ووريتكم كيفاش التقاليد ديال المغاربة. المهم واخا العيد الكبير واخا الحومات، شنقول لكم، هكا داروا العرضة للناس، داروا اللحم مقلي لحقوا طريقو بالبرقوق وداروا الدجاج بالليمون، داكشي جا روعه. وتسمح لي اي اخت كما بغى يكون نوعها تشهشات هاد اللحيمه هادي او كانت موحمه، تسمح لي انا كنبغي نشارك معكم شنو كندير وصافي. هنا البنات في الصباح بكري مع 5 ديال الصباح نط انا ولوسي باش غادي نمشي نقبل الطريق ونمشي عند الوالدة ديالي. هذا النهار ديال الاثنين. صباح الخير عليكم، تصبحوا وتربحوا ان شاء الله. دابا انا جيت عند عكوزتي وراني غادي عند الوالدة، ونهار زوين هذا. الضبابه يا البنات، واحد الجو رائع، شنو نقول لكم، جو غزال تبارك الله ما شاء الله. المهم جيت مع لوسي، حطتني هنايا، انا بلاطت الدار عند امي نوريكم. ها انتم شوفوا هدى العجيبة، بردت الله يسبارك الله، واحد المنظر لا واعر. ها بدات الشمس كتطلع، شوفوا الضبابه، ولكن ملي كتخرج الشمس كتخرج مطرد كاع قدا قداش. ها انتم البنات ما سايقاليش الخبر، خواتاتي عارفين هادي تجي بالليل، ايوا بالليل ما كتعبش، ما ساليناش بكري. دابا انا جيت الصباح كلشي ناعس، داك اخرج فينا شي كلب، لا خرج فينا شي كلب البنات ما يبقى لا تصوير لا والو، لوح التليفون وانت السبق نهرب. انا عييت، امي مازال ما نعطس وقيله. هنا راجل اختي اما فاطمة زهره زي الصاك عليا بنتي، وين خفتي بزاف الله. كرسي بالبيجامه، ناعس، كل شيء كل شيء KO. ويلي ويلي، عييت. كلشي ناعس، عييت البنات. تا مي ناعسه، ما يمكنش مو تكون فايقه، تا واحد. ها قدامي فايق، حاتم الاكرم. ارسم كون وقت عايز الصحة والسلامة وتيسير وقت الزبيب. ها ويلي ويلي، الله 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 الله، صحاب الطاليان. العش عش. ها انا عست. اكرم اجي بوسني، نوض اكرم، حاتم، انوض نوض، مبقاش النعاس. كوثر كوثر، ها لا حاتم، هناء، هيا حفصة حفصة حفصة، هناء هناء، هيا انا جيت، نوض نوض نوض، كتكسلوا. حفصة حفصة، هذيك متكبرة المتعفرة، حسب براسك، انا تقعدي حتى مزال في غادية. نعس. اويلي نعس بتي، ما نوضش. بعيدة فازقة. نشوف نفزقة. لا لا، هي غزالة، لا ها ها. كما كتشوفوا البنات، انا جيت بكري وجاني الجوع، فقت بكري وجاني الجوع، لقيت امي مخليه لي حقي ديال الحريره، ما شهيتكم فيه. سخنت واحد الزليفه ديال الحريره وشربتها لكم مع راساتي، عمرت المصران الكبير، عاد ندوز نعمر المصران الصغار وتنبعوا مع العائله. هذه الكفتة هذه ديال ولاد الجامع، هذه من هنا، هذه حاجة زوينة، بصيله. دوق دوق، خضر، دوق خضرا. خضراء. ما تاكلش كيسه خضراء، مالك وليت قط؟ والله الا كلاها. لا لا، انا غادي هز هز محمد هز، قلبها قلبها باش طيب وجهها من تحت عاوتاني. ايوا نتوكل، راه الزين، راه الفن، راه الفنون. ابا راه ندير ديك الطفايله. كتخوف. هي ديك الطايح ما تكملش كيسان. راه خلطه. سخونة هاد الخبيز على مزيناتها، خبيز على مزوينات هاد الخبيز سخونة. قريشلات، هاد القرش اللي صيفط لامي انا درتهم بلا زيت. ويلي ويلي ويلي، السي جرة. تعالى ما كتسمعك. هنا البنات كما كتشوفوا راجل اختي بعد واحد الشيته كيعطيني علاش كنقلب، من حيت كان واحد النهار جا عندي في رمضان وجا عندي هو اختي جابت لي شي فلوس، من حيت اختي قربت ترحل لدارها وعطاتني شي فلوس باش نهيئ لها الدار ديالها. الفلوس تهزت بالخبار ديالو، ولكن الكمية ديال الفلوس ما كانش عارف شحال. اكيد غادي نشارككم بداك الشيء اللي خديت اختي كامل، غادي نشارككم به من الاول حتى التالي، وكنتمنى الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. راني déjà حطيت لكم واحد الفيديو ملي مشيت للمكناس، قلت لكم كناخذ لاختي شي حوايج غادي نشارككم بهم ان شاء الله. بالنسبة للطياب هنا البنات، جاني الطياب يا سلام، انا اللي طيبت البنات على حساب نط بكري، جيت بكري ونط بكري، وانا كنت موجودة خواتاتي، انا اللي وجدت الغداء، وراكم عارفين كل واحد شنو دار. بنت اختي كيما شفتوا في الاول ديال الطبيله كتحط الطباصل ومتقاتله هي والطباصل. حنا هذا هو الاجواء ديالنا، اجواء الضحك والنشاط والعائلة.